مضايقني؟ هو جوزي يقدر يضايقني اصلا؟ يا حبيبتي هنا لو اساسا حاول ان هو يضايقني او عمل اي حاجه، ابسط حاجه هبلغ عنه الشرطه وياخدوه خلاص. اه، لا القانون هنا بيحمي المرأة طبعا، وبيديها حقوق كتيرة جدا مش موجودة. هو انت فاكراني في مصر ولا ايه؟ هي فعلا الست بتتغير لما بتروح امريكا. ستات كتيرة جدا لما نزلوا امريكا وكندا وحتى دول اوروبا اتغيروا كتير، واتغيروا تغيراتهم مش طبيعية خالص، مش بس مع اهاليهم او مع ناسهم، ده التغير الاساسي كان مع ازواجهم. اتغيرت الست 180 درجة. ازاي بتتغير الست؟ وازاي ايه اللي حصل والاختلافات اللي حصلت على الست عشان خاطر يعني توصل المشاكل اللي احنا بنشوفها هذه الايام. كتير جدا من الناس اللي جم امريكا بعد فترة من الفترات، سنة واتنين وتلاتة، نلاقيهم بيتطلقوا. نسبة طلاق العرب او الجاليات العربية سواء المصرية المغربية الاردنية، ويمكن المصرية والمغربية هم اللي بيكونوا في الطب في القصة ديت. نسب الطلاق عالية جدا بشكل غير عادي. مشاكلهم في المحاكم كتيرة جدا. أطفالهم بقى وكل يوم والتاني والسوشيال والحاجات دي كلها، يعني مفرجين عليهم الناس بشكل غير عادي. ايه اللي وصل الست لهذه الحالة؟ وهل مين السبب، الست ولا الراجل؟ انا من وجهة نظري ان الست بتكون هي الاساس في المشكلة ديت. ليه؟ لان الست فعلا بتتغير، وخاصة الناس اللي جاية من مجتمعات يعني من بيئات منخفضة. ليه؟ لانها لما بتيجي بتتصدم بالحياة يعني المفتوحة جدا في امريكا عن ما كانت موجودة في البلد قبل كده. لما كانت موجودة في البلد ففي عيب وحرام وده لا وده وما تلبسيش ده والبسي دوت، وعاداتهم كانت كل الناس مرتبطة مع بعضها، بتكون بعادات وثقافات مختلفة مشتركة. اما في امريكا وفي كندا والكلام ده كله اصبحت الحياة طبعا مختلفة تماما. اصبحت الست بتيجي منكسرة جدا في الاول، ما بتعرفش تتكلم، ملهاش علاقات، ما بتدخل مع جوزها في كل حتة، هو بيتكلم هي يا دوبك واقفة جنبه بتاخد منه الحاجة، بتقول له مثلا عايزة كذا عايزة كذا، هو بيجي. بعد شهرين ثلاثة تبدأ الست تروح المدرسة مع أولادها، وتبدأ تتحرك وتبدأ تنطلق، ويبدأ بقى ما شاء الله مجتمع النسوة ما أقولكوش عامل إزاي. من أسوأ الفترات اللي ممكن حد يقابلها، الفترات اللي بتقابل فيها مجتمعات مختلفة وثقافات مختلفة وناس متخصصة بتبخ السم في دماغ الستات التانية. يعني إيه الكلام اللي أنا بقوله دوت؟ يعني من أكتر المشاكل إن الست بتخرج وتبدأ تتكلم وتحكي، وتبدأ بقى ما شاء الله النصايح العظيمة تبدأ تشتغل. تقول لها ازاي ما تنزلي تشتغلي، انت ايه اللي مقعدك؟ جوزي مش راضي. مش راضي ليه؟ انت هنا من حقك، وانت تقدري ده لو كلمك ولا عملك تتصلي بالشرطة وتجيبيها له. بيبدأوا يشموا نفسهم ويحسوا ان هم هنا موجودين وواخدين حريتهم تالت ومتلت. ولان طبعا المجتمع هنا بيكون المرأة ليها يعني احترامها زايد وليها حقوقها، فهم بقى بيشبطوا في الحتة دي، اللي هو بيعوضوا كل النقص اللي ما كانش عندهم ما قبل كده موجود هنا، فهم بيعوضوه. بس بيعوضوه زي ما بيقولها بالبلدي كده بطريقة غشيمة، بغشم يعني، عارفين، مش بالطريقة اللي هي تكون راقية الناس تستفيد منها كلام من ده، لا للاسف. بتبدا زي ما قلت كده، تبدا تروح مع اصحابها، تبدا تقول له لا ده انا هطلع اقعد مع اصحابي، ده انا عايزه يوم منفصل انا بطلع اقعد مع اصحابي واقضي معاهم. تبدا شويه شويه الراجل يلاقي الست بتاعته بتختلف وبتتغير. الاول كانت ملتزمه جدا، بيتها كان نظيف زي الفل، فجاه بدات تهمل فيه. فجاه كانت مثلا بتبقى قاعده بتعمل الغدا، يرجع ايه ده لسه جايه انا كمان، لسه الغدا هيتاخر، فتبدا تاخر الغدا عما كانت عليه. فجأة بتتكلم في التليفون، لا هشوف هعمل ايه، هسوي. فجأة ترب تعمل في خناقة مع جوزها، انا عايزة مصروف. وده يا جماعه انا لسه يعني قريب جدا الاسبوع اللي فات، واحده بتقول يا جماعه انا عايزه، لسه جايه بقى لها 3 شهور، فبتقول انا عايزه اطلب من جوزي يعمل لي مرتب شهري، ومحرجه جدا منه، وبقول له حتى يعمل لي $50 ولا حتى يديهم لي كل شهر ولا شهرين يديني، بس ابقى حاسه ان انا ايه معايا يعني فلوس وكلام من ده لوحدي. فردت عليها واحده قالت لها $50 ايه و$100 ايه، ده انا باخد في الشهر $600. يعني ما تاخديش وما تطلبيش منه اقل من $600.
طبعا الناس بين مؤيد ومعارض، ان انا عشان خاطر اطلب مثلا من جوزي مصروف واطلب اكتر من اساسا هو ما بياخد اساسا في الاسبوع، يعني اللي هو هيقبضه هيديهولها، علما بان هي قالت في الموضوع انها هو مكفيها. الزوج هنا مثلا بيبقى طالما مكفي مراته ومش منقصها اي حاجه خالص، ففي الحاله ديت ما تبقاش بقى سقف الطلبات عالي. فللاسف واحده زي ديت عملت زي بالظبط كده، فكرتني بالفيلم بتاع عادل امام وميمي جمال، لما كانت كل يوم والتاني تروح تنصح لبلبه وتديها نصيحه خربت لها بيتها، وهي اصلا كانت يعني ميمي جمال دي زي الارنب في بيتها وما بتقدرش ما تفتحش بقها مع جوزها، لكنها خربت بيت واحده تانية. ففي ناس متخصصين للكلام ده. ممكن تتطوري لو الواحده بتفكر دايما تاخد الجانب التطور وجانب وجودها في امريكا بالجانب الصح، مش هيحصل كل الكلام ده. لكن للاسف الشديد احنا زي ما قلت كده بناخد الجوانب السلبيه وبنزيد فيها، اما الجوانب الايجابيه للاسف الشديد مش موجوده. فالست هنا للاسف لما بتبدا تدي ودانها للناس اللي حواليها بيخربوا حياتها. في ناس طبعا كويسه جدا، الناس الكويسه اللي بتوجه الناس انها تستفيد بوقتها، انها تتعلم، انها تاخد كورس، تقضي وقتها بدل ما هي قاعده فاضيه طول النهار للكلام والرغي في التليفون والكلام ده كله. لا، بدل ما الكلام ده كله انزلي مثلا استفيدي بالوقت دوت مع اولادك، انزلي في المدرسه احضري مثلا ميتنج، شوفي مثلا لو عاملين كورس احضريه، وهكذا. الحاجات دي كلها بتبدا تفتح المدارك وبتخلي الانسان عنده دماغه اكبر من كده. انما اللي قاعده مستنيه للسقطه واللقطه، الحياه ديت ما بتمشيش. فمعظم الناس اللي هنا للاسف الشديد بداوا يدوروا، جوزي بيقبض كذا، طب ما بيدينيش، ده ادى كذا لمراته، ادى كذا لاهله، ادى كذا لاخته، ده بعت لاخته $1000، ده بعت مش عارفه مين $100، ازاي واشمعنى انا واشمعنى انا. فتبدا الحياه فجاه درب تتغير كلها، يعني رأسا على عقب، علما بان هي عارفه ان هم كمان مسؤولين منه. لو هو بعت لاخواتها او امها او ابوها هتكون سعيده جدا، انما يبعت لاخواته والكلام ده كله بتبقى يعني الطمه الكبرى. علما بان احنا يا جماعه لازم يكون في يعني كل واحد فينا يحط نفسه في مكان الاخر علشان خاطر نقدر نعيش. ايه اللي ممكن تأديه، ايه اللي ممكن يكون كويس، ايه اللي ممكن يكون وحش، وهكذا. لكن للاسف الست بتتغير تغير تام، وخاصة لما بتبدأ تنزل وتشتغل، انها عايزة تكون لها ذمة مالية خاصة بيها، وانها عايزة تشتغل زي فلانة اللي اشتغلت كاشير في محل، واللي اشتغلت مش عارفة فين، واللي اشتغلت فين، وبقت عندها بتروح بنفسها وبتشتغل وبتدخل فلوس. فبتبدأ تتغاظ هي كمان وعايزة، فتبدأ تنكد على جوزها وتبدأ تقول له اشمعنى فلانة واشمعنى علانة، فأنا زيها، هي مش أحسن مني، هي. ففجأة البيت الهادي الجميل دوت يتقلب على رأسا على عقب، والزوج يقول لها انت ما كنتيش كده، انت ايه اللي حصل لك. فطبعا ديت من الاسباب الرئيسيه يعني اللي بتخرب زي ما قلت البيوت، وبتكون سبب في نكد كبير جدا للاسره العربيه الموجوده في بتحط راسها براس جوزها دايما. فتبقى انا زيك، انا بشتغل زيك، انا بحط في البيت زيك، لا انت هتعمل لي ايه، اعمل لي انا كمان ملكيه خاصه، اكتب لي الشقه باسمي، اكتب لي البيت اللي احنا فيه دوت نصه باسمي، وهكذا، هات لي عربيه، هات لي كذا. فبتبدا سقف طلبات يعلى بشكل غير عادي عن الغير مألوف. فكل الحاجات ديت بتأثر بالسلب على الحياة الزوجية، وبتبدأ زي ما قلت كده بنسمع للناس التانيين، فبيكون تأثيرهم السلبي علينا أكتر منه. فيا ريت نخلي بالنا، ما تسمعوش كتير للي حواليكم، خدوا النصيحة من حد يحتاج فعلا النصيحة، ويكون شخص يستاهل ان هو يدي نصيحة. ما ترموش يعني بأيديكم للتهلكة، ما تدوروش على القوانين اللي هي تفيدكم وتحسوا ان انتوا فيها يعني ملكات. حافظوا على اولادكم، لان كمان من الحاجات المهمة جدا اللي بتحصل مشاكل بين الزوج والزوجة، خروج البنات بره البيت وخروج الصبيان بره البيت لفترات طويلة. فتبقى الام سمحت للبنت وسمحت لها انها تخرج، والاب ما يعرفش، وهي فاكرة كده انها بتخبي عليه، بتعمل حاجة كويسة، لحد ما الفاس تقع في الراس، وبعدين تلاقي نفسها انها في مصيبة ومش
عارفه تعمل ايه، وتبدا على ما تبدا ترجع له بتكون الدنيا خربت. فده من الاسباب الرئيسيه اللي بتكون برضو سبب في خراب البيوت. زي ما قلت، الست لما بتيجي من مكان من يعني بتكون زي ما جت من جره وطلعت بره، هي ده بالمنظر ده. ف يا ريت تخلي بالكم من كل الحاجات ديت، وتخلي بالكم ان مش اي حد ندخله بيتنا، مش اي حد نحكي له مشاكلنا، علشان خاطر حكي المشاكل هي اللي بتؤدي ل للاسف يعني بتؤدي لخراب البيوت اكتر من اي حاجه تانية. اتمنى ان اكون فدتكم في الموضوع دوت، ويا ريت تكتبوا لي في الكومنتات رايكم، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.